السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد التجربة ديالتي اللي تجربه حقيقية مع واحد المنتج اللي ما كنستغناش عليه نهائيا، وهو كريم الشمس سين زون ديال اوريفلام. باش نكون صريحه معكم، انا دابا 4 سنين وانا كنستعمل هذا الكريم، وماشي غير عام ولا جوج، ولكن 4 سنين صراحة ما عمري عاودت غيرته نهائيا. وهذا بوحدو دليل على انه فعلا واحد المنتوج اللي زوين وكيستاهل الثقة. انا قبل كنت كنستعمل واقي الشمس بانتظام، وكنت كنلاحظ ان بشرتي كتاثر بسرعة بالشمس وكتطلع ليا ضروري شي بقع حمراء، حيت انا بشرتي حساسة، يعني دغيا البقع الحمراء كيظهروا ليا، وكنحسها يعني هذيك بشرتي كتهرس خصوصا في الصيف. منين بديت هاد الواقي الشمسي ديال سينزون، اول حاجة لاحظتها انه فيه SPF ديال 50، كيعطي حماية قوية بزاف. كنخرج للشمس وانا مرتاحة وما بقاش كتحرقني البشرة ولا كتحمر بحال قبل. ثاني حاجة ومهمة، الكريم راه خفيف بزاف، يعني ملي كديريه في البشرة ديالك ما كتبقاش معجنه اولا كتبان دهنية. وهاد النقطة مهمة خصوصا اللي كيديروا الماكياج فوقه. حتى من ناحية البقع، مع الاستعمال المنتظم لاحظت ان ما بقاش كيزيد ليا التصبغات اللي جديدة، والبشره ديالتي بقات محافظة على اللون ديالها. انا عندي بشره حساسة شوية، وهذا الكريم عمرو دار ليا شي تحسس ولا حبوب، بالعكس كنحس بالبشره ديالتي مرتاحة ومحميه. زيد عليها فيه مكونات بحال فيتامين E، يعني كيعاونك حتى في الترطيب وما كيخليش البشرة ديالك ناشفة. بالنسبة للطريقة الاستعمال ديالو سهلة بزاف، كتحطيه كل صباح قبل ما تخرجي بواحد، يعني قبل ما تخرجي بواحد ربع ساعة ولا 20 دقيقة، كتكوني غاسله وجهك وكتدهني الكريم ديال الشمس صافي وكتخرجي. حتى الا كنتي في الشمس بزاف ولا تعرقتي كتعاودي ديريه من بعد واحد ساعتين ولا 3 سوايع. باش نلخص لكم تجربتي في 4 سنين، فيها فيه حماية قوية من الشمس، ما كيطلعش الحبوب، ما كيده يعني ما كيخليش البشرة دهنية، وكيتمتص في البشرة، ما كتبانش يعني مجلخه. يعني انا غادي نفتحو لكم تشوفوه، يعني هو ماشي اللي كيبغيو يبقاو بحال عاديين ما دايرين والو، اللون ديالو يعني هو ما كيبقاش بحال fond de teint، يعني كتبقاي عادي. اللي بغات دير fond de teint فوق يمكن ليها ديرو. كيساعد على الحفاظ على اللون البشرة ديالتك، يعني البشرة ديالتك اللون ديالها طبيعي ومناسب للاستعمال اليومي. لهذا انا كنقولها بكل ثقة، الا كنتي باغية واقي شمسي مضمون ومجرب، فالاختيار ديال هذا بزوين بزاف، والاستعمال ديالو يعني مده 4 سنين راه ما عمري غيرته صراحة. كريم زوين كناخذو دائما فيما غيسالي ليا اولا كان فيه البرومو بان ليا في الكاتالوج، واخا يكون باقي ما سالاش ليا تناخذو. فهذا كريم اللي زوين مضمون ومجرب. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو وعجبكم. ما تنساوش like الفيديو، اشتركوا في القناة اذا كنتم اول مرة كتشاهدوها، وبسلام عليكم.